راني مسلك خمسة، راني vrai عيان، راني vrai عيان. انت راك مسلك خمسة، ذابحهم وسالخهم. لا ما نذبحش انا spécialité كش انا على بالك كنسلك ثقيل، تغرقه تغرقه، واعر واعر. ما معنيش هادو صاحبي، ما هادو يشدو غير خرين. هيا غادي نقول لكم حاجة، انا en personne راني قايس 10، c'est-à-dire 15. 15، تمسلك 15. واه. ذبحهم وسلخهم. واه، اللي ما عنده كذاب شاهد، هو يقول لك، قول لك. bon انا كنت ما شفناهم، درنا لهم فيديو. عمك في ديالك السلخ. هيا غادي ما تامنيش، ها هو داير لهم فيديو بالسياسة، تشوفهم story، قول لك. في سناب شات. واه سناب شات. قال السلخ 15، 15، طبعا الحمد لله. واه 15. بصح انا نقول لك حاجة، انا غير نجي داخل عندك خرفه طرطق الخدمي وحدهم يقعدوا يقولوا لي خربوش، ça y est c'est bon نقلعوا وحدنا ها. تعرف واش كاين، اقول لي روحوا. واه. تعرف واحد معيش تعرف معليش. نعرف واحد قدير ومسكين ما عيطش، خرج بلا عيد والله. لا تعرف دارهم كاع هذا. نعرف دارهم، عنده ظروف، عنده. عنده. واه. بصح مجمر الرغو هاد العام ما فيش مجمر، لا بغا يعطينا مجمر. يا زقستها كي دايرة. الله قال معليش. ايوا خربوش كيخرجكم العيد. عادي خرج لي العيد رباني السنة العيادة ب5 ملايين، 6 ملايين، 7 ملايين، كي شريته وسلخته لقيته كاع خضر منه، خرج لي تقول معمر وشام، والله لا خرج لي repris. ترى كسلك، ترى كسلك شحال على بال بلي قايله بلا كبده، ها حنا كي روحنا ولينا عند هذاك اللي شرينا عليه، قال لك يسمع حسني كان يحرق مسكين كان يحشق. نتوما هكا وشوية، انا تاعي وقيله مهبول ولا ما على باليش، ولا كان ضارب حبه طرواسو تميه كاع الليل وهو يجري، والله ما سمعته قال معاه، وكي بغيت ندلعه قال لي هاو اي دغروا لي كلب، جماعة دغروا لي كلب. يا زكي كي دايرة. ولد بلادي دغروا له كلب، ايوا 20 مليون بيدا بلوني انا، هاي نشعل هذا الوقت، نشعل المجمر، طلع معايا النبي واحد صاحبي قبل. طلع الله فيكم مجمر، انا وحاولتي على ما يسمعوش بينا. كلام الله فيك مجمر، صاير لي غلق هذا تاع الشيء اللي قاعد ديرها في الستة، انت فيك هذه قالوا قالوا.